ماشي انا. شوفي marron ثاني شباب، ما ديناش منه، ما ديناش كاع. الشباب هذا صباح الخير. الخير عليكم. 85. قولي تشوفي ورا ال marron هذا. لا لا، عطيها خمسة غير، عطيها هذا خمسة و تاع les cœurs خمسة. هذا نادية كي تشوفي. اروح لا خالد. هذا 5. ايه خمسة. خمسة بصح انا شغال ما نبيعوكش. يقول خمسة اليوم. المهم صباح الخير عليكم. ما سلعة لوز غير اللي ما لحقتش عليها، هاي 85. هيا روحي من بعد. ادي profitez سلعة الزوالي. شكون اللي البارح هذا؟ ما تجيش ما تجيش كاع من هنايا او يصور، ما تجيش كاع منا. عرفت بها صح. واش قلت لي خمسة هذا؟ واش بيه البارح هذا؟ قولي لي معليش ما كاينش. البارح شفت خمسة خمسة، واحد طالي فيه ثلاثة، عم بالو خمسة، حسب لي 240 فيه ثلاثة. خمسة اه. اه. partagez le live ولا شنو؟ 85,000 سنة الزوالي، ارواحي 85. هاي بلا غلطتي معك شي واحد، غادي تشوف قص، غادي نقص. جيت عليهم على جهة. السلام السلام. السلام ورحمة الله. راك شاطرة راكي. هذا هاهم خمسة. صباح الخير. هذا اللي قال لك السلام وشاطر هذا يونس. خمسة ها زيدي خالتي. باش تيجي يقول لي ما لحقتش عليه، ما لحقتش عليه. ها 85,000، هاك 10 مترات، 5 5 بصح عليك ما نزيدك والو فوق 5. ها خلصت عليه 10 في الماء 180. ها مليا يونس وكيدير لك حسابك. ها من خالتي. ماشي دير حسابي، اديك بحث لي خمسة. خمسة ها خمسة بريبي خلاص. 240. اروح اجري l'affaire كحل، اجري اجري. خمسة خمسة. اجري داوها وخلاوها 85,000. ها اللي حيقول لي ما كاش ما كاش. لمي ما كاينش شاطرة، جيتي مع الصباح اليوم. ايه لا لا. ربي باقي يستر عليك ان شاء الله. ودابا كيسقسوني في الفيسبوك ثلاثة وربعة خمسة cinq. هاي بصح أنا إن شاء الله على الميمة وهو باش ما خصك رواحي. ها في كلش. بدراهم بدراهم c'est bon. مسكين عندك تليفون ما تجي تتنور وتجي لنا live. عطيني قص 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 قص، عطيني قص موراك يونس، تلقى خير ان شاء الله. غد بزاف راح يسجل لكم فيديو في الشباب. 85,000 اللي عنده كوراش يبيع 85. ها partagez. يقول لك وين جايبوا كلش عندك كوراش ولا حصوالي 85. واحد تسعة ها. هذاك نحسبوا لك 150 في المتر في 3 مترات. السلام، شحال المتر هذا؟ 150 ال solde. دي profitez يونس، اللي عنده courage يبيع لنا 85 ويقول لي راك جايب السلعة، بيع له 85 وبعد نقول لك راني جايب مليقله بالشباب كاع بالصحة عليهم ان شاء الله. En direct، en direct من عند خالد 85,000. خيري قلبي خربي زيدي خالتي، c'est bon مريقله. هيا روحي هيا صورني شنو. قال لك خدمة 7 مترات. اروحي نعطيك السبعة، اروحي بساعة من قريت خلاص باش نعطيك السبعة، قريت خلاص. زيدي خمسة، هذا يعطيك من هذا الشباب خمسة. امي ما روحي ليا ويصور برك، روحي ليها مليا مليا بوسي غير شوية قدام امي ويصور باش ما يقدرش. 85 ارواح يجري merci qualité qualité عجبتكم يا اخ الميمه qualité زبدة ها مريقله monsieur qualité monsieur qualité merci qualité بالصحة ان شاء الله عليك. لو عندي برك ارواح خالتي مرحبا بك 85,000 غير باش السلعة وسوق راهي مع الصباح قوم زوج مليح. يا ولي حاب يفرح خياتي بيع 85 في الدراهم. 85 ساس، واحدة زوج ثلاثة أربعة خمسة. خياتي بزاف هكا أنا نبيعو ولا غير المرأة اللي تجيني نبيع لها غير بالخمسة. أنا هذا فيه سبعة، هذا قطع لك وقيلة. لا لا السلام ورحمة الله. لا لا خلاص أختي يعطيكم فرحتكم به بزاف باش يدوا لي اللي يجي دوكا يدي أختي ماشي بيا نبيع لكم دراهم ولا انا ماذا بيا كاع تتغطاو بها. مازال ما قطعتش. على خمسة cinq 85 ارواح هي اجري داوها وخليها وك. ها هي خمسة. واش عندك كاع هذا خمسة وتاع البيسكليت هذا زيد خمسة منه. هذا زيد خمسة بكيلي. شوف هنا معليش نقطع هذا 30 هذاك 30 30 30 واحدة زوج. واش قالوا لك زوج ثلاثة؟ لا راك تغير فينا الله يبارك. بس عجب بالك. الحاج ابو سي شوية ويصور الحاج باش ما يصورك. ابو سي صحة ربي يبقى يستر عليك ان شاء الله. خمسة. وريني. اعطيني قطعة منه، اعطيني قطعة من هذا. هذا خمسة. لمي ما نبيعوش فوق المرأة ما تديش فوق 20 بزاف اختي باش يدوا كاع. نقول لك ندير مع النساء. لازم السعديه تجيب 60 وتجي هنايا. ها عيط راجي. ها هادو خمسة خمسة زيدي. هذا اللي قطع لك هذا، زيد لك هذا، قطعت لها منه. خليني انا نكمل مع اختي. هذا خمسة خمسة، هذا تزيدي خمسة منه. ها شو تشوف؟ إيه قطع منه خمسة هذا. دوك نقطع منه خمسة خلاص. صح هذا تاع تخفيف تاع البسكليت، هذا خمسة تاع قلوبه خمسة. قبل حسابك شوف هذا واش نزيدك من هذا، من هذا ومن هذا. صح هذا الثاني خمسة ثمانية. توصيل لا لا اختي ماناش نديرو اليوم التوصيل. ان شاء الله توصيل. وبعد في كرسي خير يونس باش تقبضها عليه صاحب مزمس قهويتي. اقبضها ليا في كرسي ها وقعد في كرسي. نسموك خالد. ما كاش يجي ها وقبضها بصح روح منا يبدا ابوسي كرسي هكا ماشي قافز يونس كاع شفتو ابوسي كرسيك منا باش تجيب الشباب. هكا كاين معلم الثاني يونس ما تجيش لي هنا يصور يرحمك الله وحده. هذاك فيه سبعة ديه زوج ثلاثة. ها اختي تاع 85 راني نصور فيه. هذا هو تاع 5. تجي ما تقوليش وين راه هو. وين الشطرة جات مع الصباح. بليده تجي اختي تقوليش بليده وين راه. الزاوية. يوسف اللي حاب يفرح خاوتي يبيع 5 ب 80. اللي حاب يروح يبيع 5 ب 80. ما كاش اللي يبيع ما ينجم هذا. مين ينجم عنده بلا بلا يحضر. قال وين جاب الساعة؟ انا قلت له وين جابها؟ في 5 ب 80 ارواح. انا كان نشوف فيهم دراهم نبيع لهم بال 20 بالمتر. سمعتني؟ 5 ب 8 خالتي ويقول 5 ب 8. ماشي بيا دراهمكم ها. روح بيا وجوكم كي تجوا بليده في بليده الزاوية. هذا اللي قطعت له خمسة. الازرق هذا قطعت له الله يبارك الله يبارك. تاعها خمسة. صح. سامعني اختي ولا؟ السعر من فضلك. سيزمي اختي 5 ب 80. هذاك وخلاص. باش يدوق يا اختي واحدة زوج ثلاثة 5 متر. بصح انا ان شاء الله عليك. بليده اختي. قال لك وين محل خالد ده؟ رانا في l'autoroute قباله بليده ارواح خالد دير GPS افريشه رحمه خالد وقيله لا لا افريشه رحمه خالد. هذا 15 20 واش نزيدك هذا 20 متر عليا الله يبارك 20 وهذا 5 11 على سومتو ها قال في 75,000 ما طلعش. كاع نعطيكم خياتي دقيقة باش ما تخافوش كاع نعطيكم ها الشباب الشباب ها 85,000. الله يبارك فيك. يا 16 انا نقولوا غير اللي ما شراتش السازه. يا ديري حسابك ساس على الزوالي هاي واحد زوج ثلاثة أربعة خمسة. قول خالد وقريب يحاوزنا خمسة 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 خمسة. قلتي لها ولا ما قلتيلهاش؟ قولي قول خالد وقريب يحاوزنا. الله يبارك فيك. وراهو يا اختي لا غير باش يدو كاع ما عنديش منه زيادة اختي والله ما عندي منه. باش كاع تدو كاع تدو اختي. الله يحفظك. مرة جاية نخلفها لك في حاجة كبيرة كاع. مرة جاية يقولوا لا غير نخلفها لك في حاجة كبيرة كاع. هذا حشمتوني ها. هاي هابطة السعديه ديري حسابك ها. والله غير بليده. هاي هابطة السعديه هنايا. ولا هاي. هذا شو شحال شوف موراك وش. شو يونس صور. صور. في الشباب هذا. شحال هذا خالد؟ راح تباني في الفيديو روحي من هذا شحال هذا خالد؟ تقول لي السومه قلنا 5 ب 8 16. ما تقول لي شحال السومه هذا. باش بيع سلعه كاع شابه كاع. بليده اختي الزاوية. اوكي معاها لا لا. المحل انا نقول بليده بليده. عندهم مليون. ايوا فين تجي هنايا تباني direct en direct. واحدة ولا جوج كاع ليا انا خليك نعطيك من هذا. المحل بليده اخويا العزيز. خمسة كاين منه اكار خمسة. يوسف هاي شوف اختي حساب فما عندها وقيله 25 الصرف دوك من بعد دوك شوية يجيب لنا شوية الصرف. عندهم الصرف. الصرف كاين شوية الصرف روح يستقضى عند خالد. هاك. بصح ان شاء الله عليك. هاكي. امي ما الشاطره جات الصباح وانت قولي لي شحال فما شحال هذا وين جاي ها. اللي حاب خالد ما يبارطاجي الفيديو هذا ها خمسة العين هدي ملي هدي على كل سومه عين شباب برومي شوية نبيع لكم حاجة ماشي شابه كاع ما نجيبها لكم شحال. خمسة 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 خمسة. خالتي واش نزيد قلت لي؟ ما تجيش ليا هذا خمسة هذا من ال qualité تاعو ها هي. يا ودي الزبدة مش شباب للهنا. التوصيل لا لا توصيل لا لا 75 في مطلاسي اختي. ربي يبارك ان شاء الله. التوصيل واحد ما كاش توصيل كاع يا اختي والله ما هو كاين. هذا جبتو ماشي باش نبيع لكم فيه ولا انا من 100 متر 100 متر. باش تتغطاو كاع من عند خالد ها. باش تتغطاو كاع. امين، الله يسترني انا وياك ان شاء الله في الجنة ان شاء الله. زوج، ثلاثه، اربعه، خمسه. الحمد لله، اللي نبيع لها تروح تفرح بالحاجة اللي بعتها لها. ها واللي يكون زعيم يبيعكم درا 16، قال له زاد اخر ما كاش اخر à peu près 16 عندي انا اللي نقص 16. كاين مليار، روحي مليار. شوفي مع يوسف مليار. يوسف، والله ما راني عايش شحال كاين على كل qualité. ها اروح امي، ما راح تباني في الفيديو. امي، ما ربي يبقى يستر عليك ان شاء الله. هاكي خمسه، شوفي ميسا يوسف مليار يقضي حسابك. انا اللي عنده ال courage يبيع درا 16000. يونس، اللي عنده ال courage يبيع درا 16000. توصيل؟ اه، يدير حسابك. لا لا، توصيل لا لا يا اختي. كي تاع التوصيل هذو. كاين. صباح الخير اختي. تاع التوصيل والله ما رانا قادرين، حتى لا لازم نشوفكم كشركة شابه وكلش نوصلكم مع téléguidé للدار. اه ايه، كاميرا خلاص. اه، جوزي اختي، جوزي. ان شاء الله عليك، ما خصك، مرحبا بك خالتي. زيد خمسة يما، ديتو نتوما بزاف لميمه. كل واحد. بصح والله ما انا باش يدو كاع يما للدراع باك، والله ما نقدر نبيعكم هكا. ديني نعطي، ماشي زعما بيا دراهم ولا ما نقدرش ولا نتقلش ولا كل واحد كيف يفهمها. باش خيتي كاع يدو اللي ما لحقوش، ما عنديش السلعة بزاف منها. صورني سي شنو. نعطي لك تي عينيه، نعطيهم لك امين، عينيه نحيهم ونعطيهم لك. زين قولي خاصك الدراهم، نعطي لامي دراهم، نجيب لك كاس قهوه، نجيب لك قرعه ماجي، نجيب لك السعديه هنا، تجي تعيشي مع ميمتي كيما حبيتي. قولي امين يا ربي. انا وياك. تصورني سيدي. اقسم بالله غير دار 25 هذا خاطي، كي دي فيه 16. ها درا تاع 25، 16000، ديري حسابي. اها راه قال له زاد يونس خمسة فرشي بالصحة ولا ان شاء الله. باش وقتك، مرحبا بك. عند الصمت عندي سلعة كاع طوب عيدو كاش حاجة ليزا مانيش عارف. ها انتم ارواحي، مرحبا بك فيا، حانوت حانوتك، واش حبيتي ديتي. زين انا نطبقوها هنايا. لو بينا حكي اللي ما لحقتش عليه ما تقوليش وين راه هو. خمسة فيها. هذا ساعة يا امي عطيت لكم بالزيادة ولا غير عطيت لكم يا امي هاي بنتك. يماها وانا العمري. روح، بسم الله. راني ربي شحال من واحد هذا اللي يدي 10 و20 ما كاش. اختي كي تجي ليا ما كاش، نقول لها ها تحبي روحي دابزي معاهم، روحي دابزي معاهم. واحدة، زوج، عندي couleurs غير طوفات، ثلاثة، أربعة، خمسة، cinq، 85 ندي. ها طرشونا وريت لهم، ما توري لهم لا والو، ورينهم غير دراليو نهار الدرا عطوا مع السخانة هذه وكلش يجيك وضح. ولا تبعوا قناة يومية تحوع مع ميرا يوتيوب، فما تاع ميرا هذيك. ايه ميرا اقمشة رحمة. ديري les j'aime، ما تنساش partager، ديري كاش حاجة في حياتك. هذاك نحسبه لك 150 الف في 300 تعرض يدير 240، عاد خادم 150 الف. خالد، هذا ال numéro انت ماركيتو ولا شكون ماركيتو؟ numéro انا ماركيتو تاع واش؟ هاو خمسة. في numéro زيادة هذا، شفتو. صح، هادو خمسة. 12 عندك 12 numéro ولا؟ مين شاطي اختي؟ عطيت لك تيا، لا لا، عطيت لك واحد مازال ما قطعتيش كاع انتيا. لا لا، باش نعطي لك فما باش نعطي لك. وين راح؟ 26 نعطيك فوق 26، ما نقدرش نزيدك سنتيم، الله غالب. طلعي حسابك تي، انا مانيش قادر نحسب اليوم. ها هاي متر، نعطي لك هكا متر ونزيدك هذه زوج، 35. ها روحي شوفي ال qualité تاعو، 35 الف صوت. هادي profiter، ها شي ب 35. هذا يونس، هذا ندير له 35. ايوا. الله يبارك. مش باب ليه، ها جالاكسي هذا هاكي رايحة منا. سقسي اي حاجة تشوفي مليح mais qualité تاعو. لما قال لك 45 يدير ولا 50 mille، ارواحي لي نكتب لك حانوتي كاع على اسمك اليوم. خلاص، البلدية مفتوحة خلاص، ولا غير كتبت لك على اسمك. ايش حانوت يقول لك تحت 40 26 26 100000، ها 623 100000. بسم الله، يونس مريقله شافوا كاع خياتي. الشباب. بصح انا ان شاء الله عليهم، واللي ما ديها تقولها كل يوم ان شاء الله. ها واحدة عندي تاع 25 درا، 30 mille. زوج، ثلاثه، أربعة، خمسة، ستة. وعلى ما لو بعيد عيط الرضوان يوسف، عندي ال numéro تاع رضوان 26 ساعين. هيا خياتي تهلا، اللي لحقت مرحبا وسهلا بيا عند خالد، اللي جات مرحبا وسهلا، واللي دات واللي ما داتش بالصحة عليكم ان شاء الله. هاي. يونس. خالد. الملتقى دوك شوية قولها لي، لحقت ولا ما لحقتش واش مازال علينا، مازال علينا يونس. هات الله في روحتك.